مرحبا بكم في كبسول مون بلان توتو اي كونساي. دونك اليوم نشوفوا مع بعضنا الفور انكسترابل مون بلان 90 لتر. دونك الفور هذايا لافونتاج اللي فيه اللي هو اكبر من لي فور ستاندار. دونك كيما قلت لكم يعمل 80 لتر والاخرين ستاندار يعملوا 64 لتر هكاها. دونك حتى في لي نيفو دو كويسيون نلقاو فيه 6 نيفو ديجا اكبر من الاخرين نلقاو فيهم 4 هكاها. دونك من داخل كله ايمايي حتى البلايص نتاع لي فيس ما نلقاوهمش، هذاك علاش يزيد يحافظ اكثر على السخانه في وسطه. دونك الفور هذايا نلقاو فيه ايكران ديجيتال، دونك تخدم توش تكتيل. دونك كيما قاعدين نشوفوا فيه بليزيور بارامتر كيما البوتون سيكوريتي انفان، دونك باش الصغار ما يبربشوش الفور. دونك باش نحيوها نقعدوا نازلين 3 سكوند على البوتون الوسطانيه. دونك فما البوتون اللي نختاروا قداش الماكله نتاعنا تقعد تيب. دونك يسوفي نختاروا قداش تمبيراتور ونختاروا شنو هو البروغرام اللي نحبوا عليه، من بعد نحطوا قداش الوقت. باغ اكزومبل باش نحطوه 20 مينوت، دونك الماكله نتاعنا تقعد 20 مينوت ومن بعد اوتوماتيكمون الفور نتاعنا يسكت. ابار سا فما ديبار ديفيري. ديبار ديفيري هو نختاروا وقتاش الماكله نتاعنا وقتاش تبدا تسيب. دونك نجموا نعملوا بارامتراج نتاعها تبدا تسيب بعد ساعه ولا ساعتين. دونك سينو عندنا المينوتري نتاع الغابيل، دونك تفكرنا اللي احنا عندنا ماكله في الفور لازمنا نخرجوها. سينو نجموا نعملوا الريغلاج نتاع الوقت نتاعنا زيد كيف كيف. دونك نقعدوا نازلين على لي بوتون droite et gauche pendant 3 secondes وهكاك نعملوا الريغلاج نتاع الوقت نتاعنا. سينو الفور نتاعنا نلقاو فيه 8 بروغرام. اول حاجه الفور نتاعنا فيه اير فونتيلي. اير فونتيلي اش معناها؟ هي مروحه، دونك عندنا ريزيستونس من الفوق ومن اللوطه، وفما مروحه اللي تعاوننا باش الهواء السخون يدور اكثر بالماكله هكاك تولي ما تتحرقش. دونك بارمي لي فونكسيون اللي نجموا نحكيو عليهم هي الفونكسيون تاع ملتي فونكسيونيل 3 دي. دونك اش معناها الفونتيلاتور نتاعنا تبدا فيه ريزيستونس، دونك تولي سخانه من الفوق ومن اللوطه وسخانه زاده خارجه من الفونتيلاتور بيدو. ابار سا عندنا الفونكسيون توربو اللي تخدم لك سخانه من الفوق ومن اللوطه وكيف كيف الفونتيلاتور، تعاون برشا في الترتيب نتاع لي جاتو تو سكي خبز، نعرفوا اللي احنا الترتيب نتاعهم ديجا ديليكا. عندنا الفونكسيون غري اللي هي تحمر لنا البلان نتاعنا من الفوق، دونك نستحقوها في اللازانيا باش تعطينا كالكوش الحمراء من الفوق الكروستيانت. دونك لافونتاج الاخر اللي في الفور نتاعنا مون بلون اللي نلقاو فيه 3 فيتر على عكس لي فور ستاندار الاخرين نلقاو فيهم 2 فيتر هكا، وهذا يخلينا اكثر سخانه ما تخرجش لبرا، سيكوريتي زاده للصغار. دونك ونلقاو زاده فونكسيون اوتو كلين اللي تعاوننا باش ننظفوا الفور. دونك اول حاجه يلزم نعملوها نخرجوا لي زيليمون اللي في الفور الكل. دونك وناخذوا كاس ماء نصبوه في البارتي داخلانيه نتاع الفور ونكتيفي لا فونكسيون اوتو كلين ونحطوه في التمبيراتور نتاعو اللي هي 70 دوغري ونخليوه 30 مينوت. ومن بعد نخليو الفور نتاعنا يرتاح ونحطوا شويه فينيغر بلان ونعديو عليه حاجه نظيفه وهكاك الفور نتاعنا يخرج نظيف. دونك باش تعرفوا اكثر معلومات على لي برودوي نتاعنا دونك كلمونا على الرقم الاخضر 80 106 988. مرحبا بكم في مون بلان.